السلام عليكم شبابنا الأعزاز، شلونكم؟ شلون الصحة؟ هاي معلومة للفائدة إلك، تمام؟ هذا القبق مال شنو؟ هذا قبق مال cover مال فراشة اللي يتعبون من عند الدهن، تمام؟ وهاي الربلة مالته. هذا مو موضوعنا هسه. احنا اكو بعض المصلحين، مو كلها، شو يقول؟ يقول الدراجة الفراشة والماكس، جميع انواع الماكسات والفراشات، يقول تاخذ 900 900 ما تاخذ لتر. يا حبيبي، منو قال لك بهاي المعلومة؟ ترى اللي يقول لك هيك يكذب عليك. هاي 100 تزود يكضها، ياخذها ويكمل 100 على 100 حتى على مود تصير لتر ويبيعها. هاي كاتبي لك هسه، هاي بشوفها على القبق، كاتبي لك 100 سنتيمتر تكعيب، يعني لتر، تمام؟ ماكو دراجة على وجه الكرة الأرضية تاخذ 900. خلي اللتر وعلى مسؤوليتي. اللي يقول لك تقوم، واللي يقول لك مو زين، ويقول لك يصير ضغط على الشبن، هذه تكذب عليك. هاي كاتبين لك اياه هنا هسه، فراشة، ماكس، اي دراجة، اي دراجة تاخذ لتر. وهاي كاتبين لك اياه هنا هسه، هاي شوفها اذا واضح عندك بالصورة، 1000 يعني لتر. اللي يضحك عليك اللي يقول لك هذا ياخذ 900، صدق واعتقد 100 تزود يكضها، يجمعها ويسويها لتر ويبيعها على غيرك، فلا تصدقون بهاي الحكاية.